بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. نخرج أول تمرين في الأعداد العقدية اللي هو اكتب العدد العقدي على شكل جبري أو الشكل الديكارتي. بالنسبة للأعداد العقدية كنعرفو حنا أي عدد عقدي يكتب على شكل زد بحيث إكس زائد إي يسمى إكس هو العدد الحقيقي بحيث لو réel de Z c'est X et imaginaire de Z c'est Y. دونك بالنسبة لنا حنا غادي نحاولو نكتبو هاد الأشكال اللي عندنا على الشكل الجبري. نبداو بأول عدد عقدي اللي هو زد تساوي واحد بحيث جوج زائد إي الكل أس اثنان. أول حاجة خاصنا نكونو كنعرفو السابقة العامة من الدرجة الثانية. السابقة العامة من الدرجة الثانية ولا من الدرجة الثالثة خاصك تكون حافظهم مزيان، لأنه تيخدمو في أي حاجة، تيخدمو في النشر، تخدمهم في التعميل، تخدمهم في العقدية، تخدم في الدواء، تخدم في أي حاجة. بالنسبة لنا حنا معادلات من الدرجة الثانية خاصك المتسابق العامة من الدرجة الثانية خاصك تحفظهم، والثالثة وتقريبا الرابعة ماشي بزاف. المهم الثانية والثالثة خاص تكون هادو مزيان. نمشيو أ زائد بي الكل أس اثنان، كتعني أ أس اثنان زائد اثنان أ بي زائد بي أس اثنان، يعني غنديرو اثنان زائد اثنان في إي زائد إي أس اثنان. جوج أس اثنان هي أربعة زائد أربعة اثنان في اثنان أربعة زائد إي. نعلم أن إي أس اثنان هي ناقص واحد ناقص واحد، وبالتالي أربعة ناقص واحد ثلاثة زائد أربعة إي، يعني الغير هو الشكل الجبري لزد. غير دو زد واحد اي ثلاثة، والإيماجينير دو زد واحد أربعة. نخطو العدد العقدي الثاني اللي هو زد جوج تساوي ثلاثة زائد إي عامل ليه واحد زائد جوج إي ناقص إي. نحاولو تا هو نكتبوه على الشكل الجبري. بالنسبة لنا الشكل الجبري هو كل عدد عقدي يكتب على شكل، دائما نعاودوها باش نعقلوها. الشكل الجبري هو هذا، هو إكس زائد إي إيكغيك. دونك حنا هاد الكتابة نحاولو نشرو ونوصلو لهاد الكتابة اللي كتعني لنا الشكل الجبري. هي ثلاثة في واحد ثلاثة، النشر تاعنا عادي. ثلاثة في اثنان إي هي ستة إي، إي في واحد هي إي، إي في اثنان إي هي ناقص اثنان إي أس اثنان، و إي أس اثنان هي ناقص واحد، يعني هي ناقص اثنان زائد إي. ثلاثة ناقص اثنان، ثلاثة ناقص اثنان هي واحد، ستة شلنا إي مع إي وبقى لنا ستة إي. إذن زد اثنان هذا هو الشكل الجبري لزد، وبالتالي لو réel de z juge est un imaginaire de z اثنان وستة. نمشيو العدد العقدي رقم ثلاثة، زد ثلاثة اللي هو واحد زائد إي جذر ثلاثة كل أس ثلاثة. عندنا متطابقة عامة من الدرجة الثالثة، ما كنعرفش متطابقة عامة من الدرجة الثالثة ما غاديش نخرج عدد عقدي. داكشي علاش قلت ضروري المطابقات العامة من الدرجة الثانية ومن الدرجة الثالثة خاصك تمشي تحفظهم، خاصك تاخد ليهم وقت، ما تبقاش كتقول تا اليوم تا نهار واحد تقعد ليهم حيت تحيدهم عليك. ثلاثة أس اثنان، واحد أس ثلاثة زائد ثلاثة في واحد
أس 2. لاحظ أنا الدرجة بالنسبة لهاد الواحد غادي كتنقص بواحد بواحد، وهنايا هذا العكس كيولي غادية وكتزاد. هنا كانت أس 0 بيولي هي إي جذر 3 زائد 3 واحد في واحد في إي جذر 3 كل أس 2 زائد إي جذر 3 محورية إي جذر 3 كل أس 2. واحد أس 3 هو واحد كنعرفوه عادي، 3 أس في واحد أس جوج هي واحد، 3 في واحد هي 3 في جذر 3 هي 3 جذر 3 إي. 3 في واحد 3 جذر 3 أس 2 جذر 3 أس 2 هو 3 3 في 3 هي 9 و إي أس 2 هي ناقص واحد، يعني هي عطاتنا ناقص 9 بشوية عليا أنا. مثلا إي أس 3 لكل جذر 3 كجذر 3 لكل أس 2 كنجي ندير إي أس 2 جذر 3 أس 2 ما خاسرة والو، ونشوفوها 3 أس 2 راه هي 3 و إي أس 2 هي ناقص واحد، دونك هادشي كامل هو ناقص 3 في 3 هي ناقص 9. نعاودو ناخدو هادي تاني رد البال. شوف واحد الخطأ هنا هو أنها خاص تكون أس 3 أس 3 أس 3 هذا أس 2 أ، وهنا أس 2 بي، هنا عامل 3 هنا عامل 3. واحد إي جذر 3 لكل أس 3 هي إي أس 3 في جذر 3 أس 3. شحال جذر 3 أس 3؟ هي 3 جذر 3 جذر 3 أس 3 هي جذر 3 أس 2 في جذر 3، وجذر 3 في أس 2 غتمشي الجذر مع الأس، شحال غتبقى لينا؟ غتبقى لنا 3 جذر 3، يعني 3 جذر 3 وشحال إي أس 3 هي إي أس 2 في إي، وشحال إي أس 2 هي ناقص واحد، يعني إي أس 3 بضعتنا هي ناقص إي هي 3، دونك ناقص بتخرج لنا ناقص هنا على برا هي ناقص 3 جذر 3 إي. إذا نلاحظ مزيان من نعود بنحسب نقول واحد ناقص 9 اللي هي ناقص 8، 3 جذر 3 إي ناقص 3 جذر 3 إي. كنلاحظ عند إي نفس المعامل، وبالتالي واحد سالب واحد موجب يعني غيعطينا صفر. إي اللي هي تبقى لنا ناقص 8، دونك صفر إي هنا مغاديش نكتبوها ماشي مشكل. الشكل الجبري لزد هو ناقص 8 زد 3 لو غيال دو زد 3 ناقص 8 imaginaire دو زد 3 صفر. ندوزو دابا العدد العقدي رقم 3 4 زد 4 اللي هي 1 ناقص 3 على 3 ناقص إي. بالنسبة للأعداد العقدية اللي عندك عدد عقدي الفوق، مثلا بحال قلنا مكتوب أ زائد إي بي على مثلا إكس زائد إي إيكغيك، أو نديرو أ بريم بي بريم أ بريم بي بريم. كنحاولو نديرو لهذا المرافق، كنعرفو المرافق نتاع بالنسبة للأعداد فيها الجمع هي سالبين، يبقى نضربو أ بريم ناقص إي بي بريم ونضربو الفوق فيها. هذا بالنسبة لنا هو المرافق، يعني المرافق ملي كتسمع أي عدد مثل أي عدد عقدي مكتوب على شكل إي زائد إي بي وعندك في الوسط وفي المقام، كتحاول دير ليه المرافق باش تخلص منه، باش نكتبو حنا على هذا الشكل في الاخر، باش نكتبو على شكل عدد عقدي يكتب على هذا الشكل، لأن أنا كنعرفو حنا بالناس سي مجموعة التعريف هو واحد العدد عقدي يكتب على هذا الشكل إي
إكغيك بحيث إكس و إكغيك ينتميان إلى إغ أس 2. دونك حنايا خاصنا نطيحو في هاد العلاقة، يعني على العقدي خاص تكون فيه إكس زائد إي إكغيك. نكملو نديرو المرافق، هي 1 ناقص 3 إي شحال بينا نجيو 3 ناقص إي عامل 3 زائد إي، ضربنا الفوق ضربنا لتحت نضربو حتى الفوق. المرافق ديالنا، المرافق تاعنا الا لاحظنا ملي كنضربو المرافق راه كنتيحو بمطابقة عامة اللي هي أ أس 2 ناقص بي أس 2. أ أس 2 ناقص بي أس 2 هي أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي. نحاولو دونك العدد اللي كيتعاود هنا هو أ هو 3، وهنا هي بي هو إي. دونك اش غنديرو هنا 3 وهنا غادي نديرو إي. الفوق غيبقى لنا هاد العدد، وهنا نحاولو نديرو الأقواس. خلينا الأقواس غادي يقول لنا راسنا هاد ناقص 3 نشرها غير في هادي، ماشي نشر 1 ناقص 3 إي. دونك ضروري من الأقواس، ما تنساش الأقواس. 1 في 3 هي 3، 1 في إي هي زائد إي. نلاحظ بزاف نرد مزيان الإشارات، لا تنغلط في الإشارات تيخرج لك العدد العقدي خطأ. 3 في 3 هي ناقص 9 إي. 3 إي، إي في إي هي إي أس 2 ناقص 3 هي زائد 3. لتحت غيبقى لنا 3 إي أس 2 هي ناقص 1 مع ناقص هي زائد 1 هي 9 زائد 1 اللي هي 10. هنا 3 زائد 3 هي 6. هنا ناقص 8 إي، يعني يكتب على الشكل 10 ناقص 8 على 10 إي. بغيت من الأحسن نعملو جوج هي 3 على 5، وهنا نختزلو 2 يبقى لنا ناقص 4 على 5 إي. دونك الشكل الجبري هاد العدد العقدي هو هاد الشكل. دونك كتبناه على شكل أ زائد، مثلا حنا باش تعرف بأنه زائد ها هي أ هذا كينتمي لإغ، وناقص 4 على 5 كينتمي لإغ. دونك حنا طحنا في العدد العقدي اللي مجموعة الأعداد العقدية تكتب على شكل إكس زائد إي إغريك، وبالتالي وصلنا للنتيجة ديالنا. لو غيال لو زد 4 هو 3 على 4 3 على 5 إيماجينير دو زد 4 اللي هو ناقص 4 على 5. نمشيو لآخر مثال عندنا اللي هو زد 5 تساوي 1 زائد إي كل أس 10. ملي كيبان لك الأس ديما حاول تفكر نحاول نردو مطابقة عامة من الدرجة الثانية أو الثالثة باش نسهل عليا المطابقات العامة اللي كنعرف. مثلا عندي أ أس 3 شحال غتعطيني؟ هي أ أس 2 في أ. مثلا عندي أنا هاد 10 أ أس 5، نحاول نردها أ أس 10، نحاول نردها مثلا مطابقة عامة من الدرجة الثانية اللي هي أ أس 2 لكل أس 5. حيت كنعرفو أ أس إن لكل أس إم هي أ في إن في إم. نطبقو هاد العلاقة، نطبقوها نحاولو نديروها اللي هي 1 زائد إي كل أس إن كل أس إم اللي هي 5. 5 في 2 هي 10. نحاولو نشرو هادي بيعطينا هي 1 زائد 2 إي زائد إي أس 2 لكل أس 5 1. وهنايا إي أس 2 هي ناقص 1، 1 مع ناقص 1 حاولوا ما نضربوش، حاول ما تزربش ديما بشويه عليك. 1 ناقص 1 اللي هي 0 غتبقى لنا 2 إي لكل أس 5. دابا بشويه عليا شحال 2 أس 5؟ 2 أس 5 هي 32. 2 في 2 في 2 في 2 في 2 هي 32. و إي أس 5 نحاول نحسبها بوحدها حتى هي راه ساهله. انت إي أس 5 هي إي
أس 2 الكل أس 3، ولا إي أس 2 في إي أس 3. إي أس 2 هي ناقص 1، ونحاولو هادي حتى هي نضبطوها 2 نفكوها باش تجينا ساهلة. إي أس 2 في إي، جوج زائد جوج 4 زائد هادي أس 1 هي 5. دونك هادي بلاصينا حتى هي ناقص 1، بيبقى لنا إي. ناقص 1 في ناقص 1 هي زائد 1 في إي هي إي، دونك بلاصينا هي إي. دونك إي أس 5 هي إي. واحد الملاحظة هنايا خفيفة نحاولو نلاحظوها بالنسبة لهاد إي، كل مرة كيتزاد ليها الأس. مثلا عندي إي أس جوج كنعرفوها بلي هي ناقص 1. إي أس 3، إي أس 3 هي إي أس جوج في إي. وشحال كنعرفو إي أس جوج اللي قبل منها هي ناقص 1، دونك هي ناقص إي. نمشيو لإي أس 4، شحال إي أس 4؟ هي إي أس 3 في إي. شحال إي أس 3؟ هي ناقص إي في إي. إي في إي أس 2 ناقص إي أس 2، وشحال ناقص إي أس 2؟ هي ناقص 1. دونك بغيت ناقص ناقص هي زائد 1. لاحظ ناقص 1 ناقص إي 1 يعني غادي نلقاو زائد إي. إلا جينا إي أس 5 بينا نلقاو زائد إي. إلا لاحظنا إي ناقص إي وهكا كتبقى غادي التتابع. نعاودو حنا نجربو إي أس 4 في إي، ننتقلو منها. شحال إي أس 4 هي 1، دونك 1 في إي هي إي. دونك ملاحظ إلا جينا لإي 6 بينا نلقاوها هي ناقص 1، إي 7 هي ناقص إي، إي 8 هي 1، إي 9 اللي هي إي. وهكذا دواليك. وشكرا، ونختتم هذه الحصة وبالتوفيق إن شاء الله.